السهرة ديال الساتي. شوفوا، هذا هو النجاح، راه النجاح كيتكاس بالكم ديال الحضور، الشباب، الوعي. شوف، والله العظيم انا كنفرح، كنقول المغاربه، المغاربه، المغاربة ولات عندهم واحد الثقافه. اخويا، واش ما تتشوفش؟ راه نايضه صباط لتحت، راه الجدارميه تيفكوا في عباد الله. قال لك النجاح يقاس بحضور الجماهيري. هذا راه ماشي حضور جماهيري، هذه راه واحد الفئة اللي عندها واحد الكبت تجي تخرجوا في هذا الموسم مولاي عبد الله. راه بزاف الاخوان، انا هذا الموسم مولاي عبد الله ما كرهش يتحيد مرة، لحقاش هذا الشيء اللي شفنا هذا العام هذا شوهه بزاف، شوهونا وسط العالم، الهيبة ديال المغرب مشات الاخوان. الجهل فين وصل، الجهل والتخلف فين وصل. هاد السيد هذا تيبوسوا ليه الرجلين ديالو. فينا كمصر، فين كالهند، تراجع الهند وتقدم المغرب. عندك الحق حتى كاع ديك الصورة ديال مروكو ضربات كلها في الزيرو. هادشي دابا شنو تتسوقوا للمغرب؟ تتسوقوا للمغرب غير الجهل. هادشي الواقع في موسم مولاي عبد الله. انا ما كذبش عليك، تفقست. بوك، شوف البوك، البحر كي عامر. جيو جيو تعوموا، جيو تعوموا في مولاي عبد الله. شوف البوك، الدنيا كي دايرة والدنيا واعره. وعلاش تقولي بوك؟ ما فهمتش، وصل ال message بلا معيور. كتعايروا في دكاله. شوف البوك، البحر كي داير. عندك هذا بلادكم، عندكم هادشي في بلادكم نتوما. تحية دكاله عاوتاني. وتحية لدكاله، هي تحية لدكاله، الناس الزوينين اللي بعقلهم، ما بحالك انت يا اختي راه كيشوهتي دكاله بوك. علاش تعايري دابا هاد السيدة هادي؟ دخلت للتعاليق لقيتهم تيقولوا بانك هرقاويه. خرجت في فيديو اخر، هاد الفيديو هذا قالت لهم بغات تصحح وبغات تزين، بغات تعطي صوره زوينة اخرى على الدكاله، ولكن ما صدقاش لها الخط. والسلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. كالعادة فيديوهات مضحكه، واللي كانت شي حاجة غادي نناقشوها. ولكن قبل ما ندوزو نشوفوا مع بعضياتنا الفيديو، فتنتمنى بانكم ديروا واحد abonné، ديروا abonné. ما تبخلوش علينا بالتعاليق ديالكم من طبيعة الحال اللي تتهمنا، وتنشكر اي واحد تيخلي لي تعليق، متابعه للقناة توصلوا بكل ما هو جديد. ونبداو على بركة الله بدون اطاله. Pour une fois عطا الله بزاف ديال المشاكل graves طارين في المغرب دابا. الا بغيتو تدويو على شي حاجة دويو عليهم. شادين في culotte Glamour، ماشي مهم كانت لابسه ما لابساش، ماشي مهم، فوتوا عليكم السيده. كيفاش اختي culotte Glamour ماشي مهم؟ استغفر الله العظيم. culotte Glamour راه دار ضجه في المغرب، والمغاربة تيحاربوا الفساد، واي واحد غادي يطلع ويدير شي حاجة مخله بالادب فغادي يطلع العماريه. ودابا Glamour، ايوا بقاي انت يا دابا تجي نوبتك. وانا je la soutiens jusqu'au bout. الناس كينساو شو شحال ديال الحب شا ها. ناري الدريات تقلبوا على هذوك الماركة اللي باغا تزوج بالباكستاني والهندي والشياطه ديال شي بلاد، هذيك الماركة ولا اللي مجوجه بالشياطه ديال شي بلاد، هذوك هما اللي ناضوا زعما حكا الراي ديالهم راه غيغير شي حاجة في حياتي. تقلقت شوية يا دازت، وكاع اش غيطرى من بعد، اش غيطرى من بعد، اي حاجة غطرى راه غنلقاو لها طريق. هاد الكلمة اللي قالت الاخرى، قالت بان اي حاجة طرات غادي يلقاو لها طريق. مثلا شرحي لينا اختي مايا، ما فهمناش شنو اللي مخبين، شنو زعما كاين Glamour غادي تلقاو ليها الحل. هاد النوع هذا هما اللي خرجوا على الشباب المغربي والشابات المغربيات، جامعين واحد الفئة في مواقع التواصل وتيبقاو كل مرة يلوحوا يخرجوا لهم فيديوهات والدريات يتاثروا. انا تنشوفوا تيخرجوا لينا على الشباب المغربي، والله العظيم هاد النوع هذا خاصو يتحارب، خاصو يتحارب. جريمة اخرى، بنات اللي عندهم دوك الضفار طوال، هذوك الضفار طوال سواء ديالها سواء سمعوا البنات اللي عندهم الضفار طوال، سمعوا. الضفار اللي كتشري وكتلصق، كتهضر مع صاحبتها جرات لها وجهها ولا جرات لها شي بلاصة شوهت لها وجهها، راه ضرب وجرح، هذا يسمى ضرب وجرح، جرح هذا ومعاقبون عليه. فحتى هذوك الضفار اللي كتشريو راه سلاح مفهوم المادة 303 من القانون الجنائي. دابا اي وحده عندها الضفار طوال خاصكم ديكلاريو بها حمل السلاح. اي حمل السلاح، سمعتوا الفصل شنو تيقول؟ الضفار طوال يعتبر سلاح، حمل السلاح. دابا اي وحده بانت ليا راه غادي نديكلاري بها من هنا لقدام. انا كنعرف عروسه مسكينه، يعني ماشي قريبه ليا من العائلة ولكن ناس يعني تنعرفهم مقربين. كانت كتحني، جات لعندها بنت خالتها، جلست حداها تصورت معاها، بقات جالسة حداها بنت خالتها، وانا عارفه شنو تنقول. عطاتها كلينيكس في يديها، قالت لها البياض ديالك صافي ومشات. مشات كتشطح، كانوا دايرين الشطيح والرديح وداك الشيء، وهي شدت مسكينه هذاك الابيض ديالها، قالت وقيله دايرة لي الفلوس ملوياهم في كلينكس. والله انا زعما سمحوا لي زعما لان كنهضر بصراحة، لا تلقائية بعفويه، ما برزتش لا غدا في العرس ديالها. لا حول ولا قوة الا بالله. ما برزتش لا غدا، هبلت مسكينه. انا بغيت نعرف هذاك اللي تيادي خوه المسلم شنو غادي دير قدام مولاك؟ ما يمكنش. انا ما كذبش عليكم، ما تنتيقش السحر، ولكن فاش يطلعوا لي هاد الفيديوهات هادو بان وحده جات مدات صاحبتها كلينيكس ومن بعد هبلات، انا ما كذبش عليك لحد الان دابا راه الزغوب ديال يدي وقف، والله ما نكذب عليكم تشوكيت. حشومه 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 الناس اللي تياديو خوتهم، حشومه. راه كيفاش غادي نشرح لكم، والله العظيم تاثرت بهذا الفيديو هذا والله. والله يا خوتي تعمر، لا ماشي شحال مرة واحدة وقعت لي في القهوة، ما نكذبش عليكم تزنكت، ولكن داك تتكون هي جاية محركينه، تتكون déjà هي محركة مع une fois تتحلى تطير ديك الكشكوشه. وانا ميت وتابعيني حتى في المود ديالي جايين مدفونين هدايا. والتقار الاخوان، التقار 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 اخوتي التقار. خليو السيد يموت على خاطرو يتحاسب. تقبلي تزوجي بشي واحد قصير قصر مني زعما؟ عادي ما كاينش مشكل. واخا تكوني انت طويلة هو قصير عادي، يكون راجل معايا. ياك؟ يعني يكون غير راجل معاها. سمعتو؟ سطروا على هادي كملوا. ما بين قصير وطويل. لا حنا كاع سواسية، علاش حيت قصير ما غناخذوش. لا ما عنديش من ناحية هذا المشكل. ما كاينه شي بنت تقول لك انا خصني الراجل يكون طويل ومقدار وكذا. ماشي هي اللي قال ليها. انا جاني بحال تيدوي على راسو. كملوا. انا بغيتها كي دايرة وزوينه ومفورمي وهي كاع ما فيها ديك المواصفات. عادي حنايا يعني الكمال لله. داكشي اللي كاين. شوف غير الرزق فين كاين، تقدر تاخديه طويل وما عرفتش كيفاش داير ويصدق معاك والو، تقدر تاخدي غير هذاك قصير ويطلع معاك راجل وما يخصك معاه حتى شي خير. ياك اختي؟ هذا الراي ديالك. هذا الراي ديالي. يعني ما كاينش الفرق ما بين هذا طويل ولا لا ما كاينش. ولا كان قصير مزيان. ما عرفتش ديك الساعة. لا زعما الا كنتي اصلا واحد الا ما تزوج الا غيقد المسؤولية ديالو، حيت راك عارف سيدي الزواج على هذا الوقت دابا كلشي على الفلوس. كلشي على الفلوس. من حقها من حقها. vraiment خاص يكون عندك كلشي، خاصك تكون عندك مسؤولية، خاصك تكون عندك دار بعدا على الاقل. نعم. هذه هي من ابسط الحوايج، ماشي مشكل طوموبيل. شوف كون عندك فلوس راك كاينين الحمد لله الطاكسيات ولا الترانات كلشي ولا قريب. الطوموبيلات ولا تيتكراو. صافي كون عندك فلوس كلشي يوجد. شكرا. هذاك اللي ماشي مشكل. الله يحفظك. عليك اختي والله الله يرضي عليك والله، ولكن حيتي الامال ديال القصيورين. انا راه مترو 73 الحمد لله. كاين ماشي قصيور، انا محسوب، ما انا ما محسوبش على القصيورين وما محسوبش على الطوال، انا جيت الوسط. وهذاك راه بان ليا بحال تيدق على راسو. اخوان وصلنا لنهاية الفيديو كالعادة، les likes ديالكم، التعاليق، متابعه القناة فضلا وليس امرا. خليو شي 100 وشي حاجة في التعاليق باش تحمسونا. لا السبان لا، شي وحدين تيبقاو يدخلوا في التعاليق ويسبونا. الله يجازيكم ما تسبوناش، الا سبيتونا راه تبقى محسوبة عليكم. message مفهوم. تحياتي للجميع والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.